تعلمنا أدبا وشعرا وعلمونا كبارنا أن لا نتعدى على أحد أكبر منا شعرا. وحينما نسمع من الذين يدعون بانتسابهم إلى الشعر بالتجاوز على رموزنا فوجب علينا الرد. شنو هو يعرفك قبل تحكي عليه؟ هاي هم بيع واخذ لو مشترى. قل لي ياهل ورطك والكلفاك وانت صورة تبيع وسط المقبرة. الشغل مو عيب بس هذا اختصاص، ومن تقيس تقيس كون مسطرة. بالله قل لي قال قبيتوا عليه؟ أمه وقفت هي بس هاي القرة، أمه مقرودة وحكاها شبيها عيب. الزهرة للمقرود عون ومفخرة، انت بالتقليد بالمرجع تذوب، تريد منه يوصلك للآخرة، وهو الله الطاوق الصالة تشوفوه وقلد العباس حتى مظهره. تريد تصعد، تريد تصعد، تريد تصعد، انا اقول لك بس تعال، لا تدور ويانا بيع ومشترى. احنا يوميا الصبح نكتب جديد وحال حال الشاي قمنا نخدره. من تقيس التل تقيسه بتل اكيد، الجبل يختاض لو قسته بثره. عدنا 5 سنين يكتب لك قصيد، وعدنا بالاوزان اسأل يا مرة. احنا علمنا الخلق شنه الحروف، تريد اسولف لك بعد عما جرى؟ هو من يقرأ تصفق للجبال، هيك عنده احساس مو بس ترتره. انت من تكتب شعر اوقف لغاد، وبالاخير تصير تلزم لك سره. تدري عنتر لو قرب صفنا يخاف ورجفه بيها تصير يمكن عنتره. لا تحط راسك براس العلموك، انت شايل لك قلب مو مرمره. بالله هم تكتب شعر وبلا يعيد، بالله هم تكتب شعر وبلا يعيد، عندك انت احساس مثله ومقدره، غير توصل مستواه واحكي عليه شا عليه ما نقل له هاي الشمخره. والله ما نحكي وعلي، والله ما نحكي وعلي نخاف من ابوه. والله شا ردينا ردي دمره. من ابو الحسنين فشله وعدنا عيب، وهاي كلها طياح لجلك حيدره، وهاي كلها طياح لجلك.